بسم الله الرحمن الرحيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا ما شاء الله اللهم ضيف فريد ما شاء الله خاشعا متصدعا من خشية الله ما شاء الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون ما شاء الله هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم ما شاء الله ما شاء الله لو أنزلنا هذا القرآن وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون ما شاء الله
والله الذي لا عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم يحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره
أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله